السلام عليكم، مرحبا بكم مع وصفة ملكة الطبخ. طاجين تاعنا نهار اليوم راح يكون اللحم بالقرعة. عندنا لحم كمية اللي نحبوها، عندنا حبيبة قرعة، عندنا حبة بصل مقطع رقيق، زنجبيل، فلفل كحل، وعندنا الملح والزيت. في طنجرة الضغط نحطو اللحم، نزيد عليهم حبة بصل اللي مقطعناها رقيقة، عندنا الزيت، شوية زنجبيل، شوية فلفل كحل. نخلطو مليح المقادير مع بعضاهم. نحطو طنجره فوق النار تتقلى على نار تكون قليله باش الحرج ما يتحرقناش. بعد ما تبان البصل مليح واللحم خضالون كما كنتو تشوفوا فيه، نمرقو بالماء سخون، نمرقو حتى يتغطى اللحم باش ما نقعدوش نديرو في الماء، خاطر لو كان نقعدو نديرو في الماء الماكلة تاعنا حتجي صامته. صافي نديرو على جهة، نزيدو شوية تاع الملح ونغلقوا عليها ونديرو الصفاره ونخليوها طيب. القرعة بعد ما نشلوها مليح نكرطوها بالموس غير شوية شوية من الفوق، ما نتغمقوش حتى لتحت، نحيو غير الطبقة الرقيقة الفوقانيه كما راكو تشوفوا. بعد ما نكرطوها نشلوها ونملحوها مليح، ما نكثروش الملح غير شوية شوية باش طيب لنا بالخف، ونحطوها بجهة. كي طيب اللحم نعاودو نولو ليكم. اللحم راه طاب كما كنتو تشوفوا فيه، لاصوص مليحة، الا خص الماء نقدروا نزيدو شوية باش طيب لنا القرعة. القرعة نجيبوها نشلوها مليح بعد ما درنا لها الملح، نقطعوها على 4 كما كنتو تشوفوا فيها، ما تكونش كبيرة بزاف ما تكونش صغيرة بزاف باش كي طيب ما تتخسرناش. نحطوها في المرقه، نستفوها مليح، ما نحطوش هذا على هذا باش ما تتكسرناش، ونغطيوها ونخليوها طيب بلا ما نديرو الصفاره، نحطوها غير من الفوق الغطيوه. طاجين راهو طاب كما كنتو تشوفوا فيه، جا الله يبارك بزاف بنين. قدمته لكم مع خبز الدار. شهيتكم في الجنة، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.